الوالدين. لاباس؟ وهذا سيدي مدير التربيه. هذا مدير التربيه، لاباس؟ شحال ديتي المعدل؟ 19%. مليح مليح. واش غادي ديري؟ كنت باغي ندير انجليزيه، بصح ما ديتش فيها مليح، ديت 9 ونص. كنت الفرنسيه قامي 13. راح ديري فرنسيه تسمى ان شاء الله. مازال ما اخترتش، ما شفتش ياك. les choix كاع. ان شاء الله ان شاء الله. ممكن يعطوك الانجليزيه، ماهوش. لا، 9 ونص. ان شاء الله ربي يوفق بنيتي ان شاء الله. علاش؟ لا moyenne. معليش، المهم راكي تقري، شرفتي الاهل نتاعك، شرفتي نفسك، شرفتينا احنا ثاني، وثبتي للناس بلي ذوي الهمم يقدروا يديروا اكيد. امور يقدروا. كثيره. وش من ثانويه كنت فيها؟ فارنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، أرحب بضيوفنا الكرام، من بينهم السيد الوالي، مجلس الشعب الولائي، على هذه الزيارة في بلدية الناظورة، وشكرا لكم. ربي يحفظك بنيتي. إن شاء الله. هيا انا شهاده البكالوريا تاعك. هيا. هنيئا لك بنيتي. وهذه شهاده تقدير جبتها لك انايا. الوالي تبقى لك للذكرى ان شاء الله. وهذه الهديه تاعنا، جبنا لك مصحف قرايه، هذا غير من جينا باش ما نجوش بيدينا فارغين. تستاهل اكثر من هذا الشيء. جوكم خير. هذا هاتف خاص من مديريه التربيه. أيوة. وهذه الشهاده تاع مديريه التربيه. شكرا، ربي يجازيك. نهار اللي نجيوك la licence ان شاء الله، نعطوك la licence. إن شاء الله. الله.